يا صباح الفل أو يا مساء الخير بالتوقيت اللي بتشوفي فيه الفيديو. يلا بينا نتعلم وصفة جديدة مع نيرة سليم في سنة أولى طبخ. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض سلطة البابا غنوج. تعالوا نقول مقاديرنا ايه. عندنا برنجانية مغسولة كويس، معانا زبادي، عصير ليمون، طحينة، فلفل أخضر متقطع مكعبات، شبت، بقدونس، ملح، فلفل، كزبرة، توم، خل، كوباية من المية. تعالوا نعمل أول حاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. هنجيب شياطة نحطها على النار، هنجيب البرنجانية بتاعتنا هنحطها كويس على النار عالية بالشكل ده كده، شايفين معايا. هنجيب سكينة وهنعمل نفتحها كده اهوت في البرنجانية بتاعتنا. هنفتح من جميع البرنجانية عشان ياخد معايا سوى كامل، ما يبقاش في حتة مش مستوية معايا بالشكل ده كده، ويستوي بشكل اسرع. شايفين كل البرنجانية بتاعتي هفتح فيها فتحات بالشكل ده كده، شايفين بالشكل ده كده. معانا برنجانية غسلناها كويس جدا، هنجيب سكينة هنقطع من فوق بالشكل ده. هنعمل مع بعض مسقعة، احلى فطار هنعمله يوم الجمعة. هنقطعها 4 بالشكل ده بالتساوي، شايفين معايا. بسم الله الرحمن الرحيم. هجيب الربع بتاعي وهقطعه بالتساوي بالشكل ده عشان كل البرنجان معايا يطلع نفس الشكل. تمام. احلى فطار هنعمله اليوم الجمعة، شايفين معايا بالشكل ده كده. ما شاء الله اللهم بارك. شايفين الشكل طلع زي بعضه ازاي؟ شايفين ما شاء الله بجد اللهم بارك. هقطع البرنجان معايا، شايفين قطعته بالشكل ده كده اهو، كله شبه بعضه. هنجيب ملح، هجيب معلقة، هحط معلقة من الملح وهدعك البرنجان كله في بعضه بالشكل ده كده. ملح اهو، هدعك البرنجان كله مع بعضه. بسم الله الرحمن الرحيم بالشكل ده كده. طبعا نبقى مسحين الرخامة بتاعتنا منضفينها كويس جدا عشان اي حاجة تقع عليها ما نبقاش خايفين. الفلفل طبعا بتاعي مغسول كويس جدا ومقطعه بالشكل ده، انا مجهزاه برضو بالشكل ده كده. هجيب ملح، هحط معلقة من الملح وهدعكه مع الفلفل زي ما عملنا بالظبط في البرنجان عشان ما يشربش معايا زيت كتير. تمام بالشكل ده كده، هحطه على جنب. تعالوا مع بعض نشوف شكل البرنجان بتاعنا. طبعا شايفين الفتحات هي استوت معايا من الشكل، من الحتة ديت هقلبها على الناحية التانية وهحطها على النار. تعالوا مع بعض نقطع الطماطم. انا غسلة الطماطم بتاعتي كويس جدا، هجيب السكينة بسم الله الرحمن الرحيم هقطعها كده اهوت 4 بالشكل ده كده، وهقطعها بالطول بسم الله الرحمن الرحيم، وهقطعها مكعبات بالشكل ده كده. انا هقطع كل كمية الطماطم اللي عندي بالشكل ده كده، شايفين معايا ما شاء الله. تعالوا مع بعض نقطع الفلفل بتاعنا الرومي، هنقطعه نفس مقطعنا الطماطم بالظبط. هقطعها نصين وهقطعها 4 كده بالطول، وهضمهم على بعض وهقطعهم مكعبات صغيرة بالشكل ده كده. طبعا انا هقطع كل الفلفل اللي باقي عندي بالشكل ده كده، شايفين معايا ما شاء الله. طبعا انا عندي شبت وبقدونس وكزبرة هنضفهم كويس جدا من اي حاجة انا عيني مش مرتاحة لها، هنضفه كويس جدا
عشان اقطعه هو وانا مرتاحة، وهو نضيف وكويس مفهوش اي حاجة وحشة. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. نشيل كده مع بعض. شايفين اللي بيبقى جواه. انا بنضفه اهوت، هضمه على بعض كده، وهجيب المقص بتاعي وهقص الاطرف اللي فوق الاول مش محتاجاها. نبدأ نقص مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. لا نقصها صغير قوي ولا متوسط قوي ولا كبير قوي، متوسط الحجم معقول، كل حاجة في المعقول كويسة. تمام بالشكل ده كده. قطعته وغسلته كويس جدا جدا جدا، وسايباه يتصفى من المية بالشكل ده كده. شايفين معايا؟ تعالوا مع بعض نشوف البرنجانة. شايفين البرنجانية بقت شكلها ازاي؟ استوت خالص ما شاء الله. شايفين؟ تعالوا نشوف مع بعض. شايفين؟ مستوية خالص ما شاء الله. تعالوا نطلعها تبرد. طبعا هنسيبها تبرد كويس جدا. طبعا هنقشرها لما تبرد عشان مش هنفتح عليها المية، عشان لو فتحنا عليها المية طعم الشوي اللي فيها هيروح. والاحسن ان احنا نشويها على النار، بلاش في الفرن. هنجيب طاسة هنحط فيها زيت. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الطاسة بتاعتي ما كانتش لسه نشفت كويس، فعشان كده طرطش. فممكن نحط رشة من الملح بالشكل ده عشان ما يطرطش معايا. هنبدأ نقول بسم الله الرحمن الرحيم، وهنزل بالبرنجان بتاعي. طبعا هملي الطاسة كلها بالبرنجان لحد ما الطاسة ما عادش يبقى فيها مكان، وهبدأ احمر البرنجان بتاعتي على نار عالية. وبعد شوية اهدي النار عشان البرنجان معايا ما يتحرقش. تمام. والله اكلة سهلة وفطار حلو اليوم الجمعة، يوم حلو. كل سنة وانتم طيبين. طبعا يوم الجمعة بيكون عيد عند المسلمين، ربنا يديم علينا نعمة الإسلام. شايفين بالشكل ده؟ ما شاء الله. طبعا لسه في مكان، لسه هحط واحدة كمان وهحط واحدة كمان. شايفين كده الطاسة اتملت معايا بالشكل ده. طبعا لحد ما يتحمر، وهقلبه على الناحية التانية. شايفين معايا؟ تعالوا مع بعض نعمل سلطة البابا غنوج. اول حاجة هنجيب بولة هنحط فيها الطحينة بتاعتنا، طحينة خام من عند العطار ما عليهاش اي حاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. هنزل بكل الطحينة بالشكل ده كده. هنزل بمعلقتين من الزبادي. هنزل بعصير الليمون، بفلفل اخضر متقطع مكعبات صغيرة. هنزل بالبقدونس بتاعي، معلقة من مع ربع معلقة من ربع كوباية قصدي من الخل، عليهم معلقة من الثوم. شايفين معايا؟ هحط معلقة من الكمون. احلى سلطة بابا غنوج ممكن تاكليها بجد. اتبع معايا الخطوات وبجد مش هتندمي، هتعمليها على طول. معلقة من الكزبرة بالشكل ده. هجيب الملح، معلقة من الملح. هقلبهم كويس جدا. طبعا لو محتاجة مية انا هحط معلقة مية بس صغيرة خالص، مش هحتاج مية تاني خلاص. هقلبها كويس جدا جدا لحد ما كل المكونات تندمج مع بعض بالشكل ده كده اهو. شايفين؟ ما شاء الله. طبعا خلصت الخلطة بتاعتي. هجيب السكينة. بسم الله الرحمن الرحيم. هقطع الجزء اللي فوق وهبدأ اقشر البرنجانية بتاعتي واحدة واحدة. طبعا هي لازم تكون بردت خالص، هي مستوية معايا جدا بس لسه سخنة. شايفين؟ بسم الله الرحمن الرحيم.
ما شاء الله، هي سخنة جدا. تمام، احنا هنشيل بالراحة كده. هجيب السكينة وابدأ اعمل بالطروف. بسم الله. واحدة واحدة كده. هجيب السكينة هرفع بالطروف كده اهو، وهشيل. هي ما شاء الله مستوية خالص معايا، ما شاء الله. شايفين بالشكل ده. هحاول اجيب اللي في الجوانب بالشكل ده. هي بدل مستوية هتطلع معاكي بسهولة، ما فيهاش اي حاجة. هي المشكلة بس ان هي لسه سخنة. شايفين معايا ما شاء الله هي تطلع ازاي على طول. ما شاء الله. هجيب طبق وانقل فيه البرنجانية بتاعتي. هجيب سكينة وهقطع البرنجانية بتاعتي بالشكل ده بالطول، وهقطعها مكعبات صغيرة. شايفين القلب بتاعها ابيض ازاي ما شاء الله. لو شويتها في الفرن هتلاقي بعدها قلب البرنجانية بتاعك اسود من جوه. انا بفضل شوي البرنجان على النار، على عين النار، افضل بكتير ما شاء الله. هجيب هراسة البطاطس. ما بفضلش المضرب الكهرباء، طبعا بالهراسة احسن. ههرس البطاطس سوري، ههرس البرنجان بتاعي بالشكل ده. شايفين معايا لحد ما احس ان كل المكونات اخدت البرنجان. شايفين. طبعا انا لسه معايا معلقتين من الشبت. بعد ما اهرس سلطة البابا غنوج بتاعتي هحط عليهم معلقتين الشبت دولت، هيودوا سلطة البابا غنوج بتاعتي في حتة تانية بجد. شايفين بالشكل ده كده. طبعا انا صاحية من بدري عشان احضر الفطار قبل صلاة الجمعة ان شاء الله. شايفين معايا بالشكل ده. بجد الشبت، معلقتين الشبت دول هيودوهم في حتة تانية خالص. ما شاء الله هي جهزت معايا اهو. تعالوا مع بعض نشوف البرنجان بتاعنا. طبعا متابعينه وهو على النار. هجيب صينية حط عليها مناديل مطبخ، هطلع البرنجان عليه بالشكل ده كده اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. بالشكل اللي احنا شايفينه ده البرنجان طلعناه. شايفين. هبدأ احط باقي البرنجان بتاعي لحد ما الطاسة كلها تتملى من البرنجان. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بالشكل ده كده نفضل نرص البرنجان بتاعنا والفلفل. طبعا انا خلصت البرنجان والفلفل بتاعي. هجيب طاسة على النار، هحط معلقة توم كبيرة، لحد ما تاخد اللون الذهبي. بسم الله الرحمن الرحيم. هنوزعها كده في الطاسة. بسم الله. اول ما تحس ان هي بدأت تاخد اللون الذهبي هننزل عليها بنص كوباية من الخل زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي. بجد المسقعة وسلطة البابا غنوج ديت والفطار اللي احنا هنعمله مع بعض، يعني هيبقى بجد فطار رهيب ما شاء الله وطعمه حلو. نزلنا عليهم اهو نص كوباية من الخل، عليهم كوباية من المية. انا عشان الكوباية بتاعتي صغيرة فهحط كوبايتين من المية. بكوباية الشاي لو انت حطيتي نص كوباية خل هتحطي كوباية مية من نفس كوباية الشاي. شايفين بالشكل ده كده. طبعا اللي حابب يقلل الخل يقلله، اللي مش حابب عايز خل كتير عادي ما فيش مشكلة. هنزل بالطماطم بتاعتي بالشكل ده. بسم الله الرحمن الرحيم. هنزل بمعلقتين من الفلفل الرومي وهقلب كل المكونات مع بعض بالشكل ده كده.
لحد ما كله يغلي مع بعضه. شايفين كده بيغلي مع بعضه اهو. هنزل بمعلقة من الملح، معلقة من اول حاجة هنحط معلقة من الملح، معلقة من الكمون، معلقة من فلفل الاسود، ونقلب كل المكونات مع بعض بالشكل ده كده. شايفين معايا؟ طبعا هي خلاص يعتبر خلصت خلاص معايا. طبعا هطفي عليها، هديها تشويحتين كده واطفي عليها. هكون محضرة البولة بتاعتي فيها الفلفل والبرنجان بالشكل ده. هجيب الطاسة بتاعتي وهجيب معلقة وهبدأ اخد من الطشة بتاعتي على المسقعة بالشكل ده، نوزعها من جميع النواحي كده. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين كده؟ بجد الريحة فظيعة، انتوا لو واقفين معايا في المطبخ بجد الريحة تحفة ما شاء الله. هنزل بكل الطماطم والفلفل بتاعتي والثوم على المسقعة بتاعتي بالشكل ده كده. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين؟ طبعا نتأكد ان كل المسقعة بتاعتنا اخدت من الطماطم والفلفل والثوم بالشكل ده كده. بجد ما شاء الله الريحة فظيعة جدا. هجيب غطا البولة بتاعتي وهغطي البولة بتاعتي بالشكل ده كده اهو. هجيب طاسة على النار، هحط فيها معلقة من الزيت، معلقة من الثوم، لحد ما الثوم ياخد معايا برضو اللون الذهبي بالشكل ده كده. اول ما ياخد معايا اللون الذهبي هنزل عليه بمكعبات الطماطم بتاعتي. هنعمل احلى فول بطماطم. انا عامله النهارده يعني فطار ملوكي. شايفين معايا؟ هنزل بالطماطم المكعبات بتاعتي بالشكل ده كده اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. هقلب الثوم مع الطماطم. طبعا هكون محضره الفول بتاعي. اول ما احس ان الطماطم مع الثوم اخدت التشويح هنزل بطبق الفول بتاعي عليهم بالشكل ده كده. اول حاجه الاول هحط ملح، هحط كمون، بسم الله الرحمن الرحيم. هحط رشه من الفلفل الاسود اختياري، اللي مش حابب يحط فلفل اسود مفيش اي مشكله، اختياري. هقلب كله مع بعضه. هجيب طبق الفول بتاعي طبعا اللي انا محضراه من الاول، هنزل عليهم واسمي بسم الله الرحمن الرحيم. هقلبهم كلهم كويس جدا. يعتبر خلاص خلص معايا. نقلب بس كله ياخد مع بعضه من بعضه. هكون محضرة نص ليمونة زي ما هعمل دلوقتي معاكم. طبعا انا قلبته اهو، قاعده بقلب فيه كله ياخد من بعضه. هجيب النص الليمونة بتاعتي هعصرها على الفول مع رشة زيادة من الكمون، وهقلب كله مع بعضه وهطفي عليه. هو خلاص خلص معايا زي ما احنا شايفين مع بعض بالشكل ده كده. تعالوا نقدمه في البولة بتاعتنا. انا قدمته في البولة بتاعتي ما شاء الله الريحة بجد وهمية
بجد فظيع. تعالوا مع بعض نعمل عجة البيض. اول حاجة معايا بولة، معايا 5 بيضات. هنزل بالبيضة الاولى واسمي بسم الله الرحمن الرحيم. احنا النهاردة ان شاء الله عجة البيض بتاعتنا هتبقى جوسي خالص، ما فيهاش لا زيت ولا سمنة. هندخلها الفرن زي ما هنشوف مع بعض كده. انا بنزل بالبيض بتاعي، اي كمية بقى انت حابة تحطي البيض بتاعك. هنزل بالملح، معلقة من الملح، معلقة من الفلفل الاسود، حابة تكتري كتري، مش حابة مفيش اي مشكلة. معلقة من الكزبرة. هقلبهم مع بعض كويس بالمضرب اليدوي. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هكون محضرة بصل متقطع مكعبات صغيرة. شايفين؟ نضرب جامد جامد لحد ما نحس البيض خلاص ما عادش محتاج ضرب. هنزل بالبصل المتقطع مكعبات معايا. هنزل بالفلفل الرومي متقطع نفس البصل مكعبات صغيرة. هقلبهم كلهم مع بعض. هنزل عليهم بمعلقة من الثوم بالشكل ده كده. اللي حابب يقلل الثوم عادي، اللي مش حابب مفيش اي مشكلة. هضربهم كويس جدا. هنزل بالبقدونس بتاعي تدريجيا حسب الكمية اللي انتوا حابينها. عايزين تكتروا كتروا، مش حابين مفيش اي مشكلة. اللي انتوا عايزينه اعملوا، مفيش حاجة غلط خالص. يعني اللي تحبوه واللي انتوا مرتاحين ليه اعملوه. تمام بالشكل ده. معايا دقيق. انا كان معايا 5 بيضات، عليهم مع كل بضاية عليها معلقة كبيرة من الدقيق. هنزل باكل بيكنج باودر بتاعي. بسم الله الرحمن الرحيم. هقلبهم كويس جدا مع بعض بالشكل ده كده. بسم الله. واجيب من الجناب عشان ما يبقاش في حاجة من الدقيق او البيكنج باودر في البولة. انا احسن ان انا اجيب معلقة واقلب بيها. بسم الله الرحمن الرحيم. اجيب من الجناب واجيب من تحت عشان ما يبقاش في حاجة في البولة لازقة مننا. تمام. هقلب كويس جدا بالشكل ده. شايفين بالشكل ده القوام اللي انا محتاجاه في العجة بتاعتي. هجيب صينية، هجيب الزيت بتاعي والفرشة. هدهن الصينية بتاعتي بمعلقة من الزيت. اهدهنها من الجوانب كويس جدا وادهن الصينية من تحت كويس جدا. عشان بس ما تلزقش دهنة الزيت دي، بس عشان ما تلزقش في الصينية مننا. هنزل بالعجة بتاعتي كده. بسم الله الرحمن الرحيم. هفردها في الصينية كويس جدا زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي. شايفين بالمنظر ده كده. هفردها في الصينية بالتساوي عشان ما فيش حتة تطلع اكبر من حتة. شايفين؟ بسم الله. بالشكل ده كده. طبعا كده متساوية معايا، مفيش حتة اكبر من حتة، كله نفس السوا. هدخلها الفرن. طبعا انا مولعه الفرن بتاعي على درجة حرارة 200. هدخلها على الرف الوسطاني بالشكل ده كده. طبعا هشطب المطبخ بتاعي زي ما انتم شايفين. المطبخ بتاعي كده بالحالة السيئة ديت. البوتاجاز في حالته السيئة. العجة بتاعتي في الفرن. هشطب المطبخ بتاعي والمواعين بتاعتي بالشكل ده كده.
هرجعه زي الفل زي ما كان. معايا بطاطستين قطعتهم، ولعت الطاسة، حطيت فيها زيت، حطيت البطاطس بتاعتي. العجة بتاعتي طلعت من الفرن بجد وهمية. شايفين الشكل ما شاء الله، ده غير الريحة والطعم بقى، بجد ما شاء الله. طبعا البطاطس بتاعتي على النار بالشكل اللي احنا شايفينه ده. هقول لكم بقى على حاجة جميلة جدا. هجيب فحماية، هجيب المساكة، هولع الفحماية بتاعتي كده لحد ما احس ان هي ولعت معايا خالص. هجيب ورقة من الفويل، بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين هي بدأت تولع معايا اهو، شايفين بالشكل ده كده. لسه عايزة اولعها اكتر من كده. طبعا انا محضرة ورقة الفويل بتاعتي. هجيب ورقة الفويل، هحط فيها الفحماية بتاعتي، بسم الله الرحمن الرحيم. ونخلي بالنا عشان الفحماية طبعا سخنة. هقفل عليها بالشكل ده. هجيب الطاسة بتاعتي بالبطاطس، هحطها على النار، هوسع مكان للفحمة بورقة الفويل، هحطها كده في النص. هنزل عليها بمعلقة من الزيت، وهغطيها بالغطا. تعالوا نشوف مع بعض تاني بالشكل ده كده. شايفين بجد ريحة البطاطس كأنها على الفحم، بجد ما شاء الله. انا هزود معلقة من الزيت على الفحم عشان تطلع ريحة اكتر. بجد الريحة وهمية، احلى بطاطس ممكن تاكليها بريحة الفحم كده. ده شكل المطبخ بتاعي بعد ما شطبته، رجعته زي الفل زي ما كان. مسحت الارض طبعا، وصبنت البوتاجاز بتاعي بالشكل الجميل دوت، وغسلت العيون كويس جدا. شطبت المواعين بتاعتي، غسلت الحوض بتاعي بالخلطة اللي احنا كنا عاملينها مع بعض. اللي لسه ما شافش الفيديو يروح يشوفه، خلطة السحرية لتنظيف الألمونيا. قدمنا الفطار مع بعض، معانا العجة بالشكل الجميل ده، بجد ما شاء الله وهمية. سلطة البابا غنوج بتاعتنا احلى سلطة ممكن تاكليها بجد، جربيها ومش هتندمي. فول بالطماطم، بطاطس بريحة الفحم، بجد فطار هايل جدا. مسقعة، كوباية شاي بقرنفل، معانا العيش. يا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسونيش في الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.